السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصدقائي، ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد على قناتنا الرسمية عبد الصمد جيك. ففي هذا الفيديو أصدقائي جئنا لنشارك معكم برنامج ستيلر ريبير فور فيديو. ستيلر ريبير فور فيديو هو برنامج لإصلاح الفيديوهات التالفة. البرنامج فهو تابع لشركة ستيلر الغنية عن كل تعريف. شركة ستيلر تمتلك العديد من البرامج بأدوار مختلفة. كل برنامج يقدم دور أو يقدم حل لمشكل معين. مثلا ستيلر انفو تمتلك مثلا برامج لاسترجاع الملفات، وبرامج مثلا إصلاح الفيديوهات، وبرامج لمسح الملفات، والعديد من البرامج الأخرى. رابط المنصة ورابط الشركة رابط موقع ستيلر انفو سيكون كذلك في وصف هذا الفيديو. وفي هذا الفيديو سنقوم بشرح أحد البرامج التابعة لهم، وهي ستيلر ريبير فور فيديو. هذا البرنامج كما قلت لكم يقوم بإصلاح الفيديوهات التالفة بسهولة. يقول لك هنا repairs corrupted broken or unplayable video files. قم بإصلاح الفيديوهات التالفة أو المكسرة أو التي لا تقرأ بسهولة. يقول لك هنا repairs 17 فيديو فايل فورما، بما في ذلك الMP4 الموف الAVI والMKV and more كما تلاحظون. يقول لك هنا restore video files on Windows 11 وال10 وال8 وال7 كما تلاحظون. لشراء البرنامج يمكنك فقط الضغط على buy now، وهناك نسخة مجانية لكي تقوموا بتحميله. وهنا لدينا الأثمنة، لدينا نسخة الويندوز ولدينا هنا نسخة الماك. يقول لك هنا 100% سيف أي محمي وآمن. instant delivery by email، سيتم الشحن بشكل سريع في الإيميل. وهنا يقول لك free technical support 24 ساعة ف5 أيام كما تلاحظون. وهذه العروض الموجودة، لدينا العرض ستاندر ولدينا العرض البروفيسيونيل ولدينا العرض الريكومندد كما تلاحظون العرض البريميوم. هنا لدينا الواجهة التي من خلالها نجد تفاصيل أكثر حول البرنامج. Powerful video repair tool to fix corrupt video. Storage devices كما تلاحظون. يقول لك هنا repair video from any camera and device. قم بعمل إصلاح للفيديو من أي كاميرا، سواء كانت كانون أو نيكون أو سوني وأي ديفايس يعني من الهواتف إلى آخره. ويقول لك هنا ريبير popular video file format. أغلبية الفايلز فورما الموجودة فبرنامج ستيلر ريبير فيديو يقوم بإصلاحها ويدعمها. مثلا يدعم 3GP ويدعم الAVI والMP4 والموف والMKV كما تلاحظون هنا يا أصدقائي. وهنا نجد سيبور popular الصيغ الشعبية التي يدعمها كما تلاحظون. يقول لك هنا more awesome features كما تلاحظون. يقول لك هنا complete video repair solution for Windows and Mac users fix various video corruption issues. يقوم بإصلاح العديد من مشكلات الفيديو. يقول لك هنا أنه يقوم بإصلاح الفيديو مثلا المأخوذة من الهواتف أو المأخوذة مثلا من الدرونز إلى آخره. يقول لك هنا أنه يقوم بإصلاح الفيديوهات باستخدام ملف بسيط. يقول لك هنا preview repair video before saving. يقوم بعمل لك preview قبل عمل سوفغارد للفيديو. يقول لك هنا يقوم بعمل ريبير للعديد من الفيديوهات في آن واحد. ويقول لك هنا saves repaired files in the desired location كما تلاحظون. ويقول لك محمي 100% وآمن للتحميل والعديد من الأشياء الأخرى. طريقة تحميل البرنامج واستخدامه فهي سهلة وبسيطة جدا. ستيب 1 كليك اد فايل، تقوم بإضافة الفايل، ثم بعد ذلك تقوم بإضافة الفايلز هنا، تعمل ستارت هنا. يقول لك هنا سيلكت ريبير، تضغط على ريبير، وبهذا ستعمل أو سترى الفيديوهات التي أردت إصلاحها. وهنا العروض الموجودة كما شاركتها معكم عفوا قبل قليل، ستاندر والبروفيسيونيل والبريميوم. وهنا يقول لك you're in good hands، أنت في أيادي أمينة كما تلاحظون. لدينا هنا آراء الناس حول برنامج ستيلر ريبير فور فيديو كما تلاحظون هنا أصدقائي. وهنا لدينا أدوارز أند ريفيوز، الجوائز والريفيوز الخاصة بالبرنامج. يقول لك هنا most tested يعني البرنامج الذي تم تجربته أكثر مرة. وهنا يقول لك technical specification لكي تقوم باستخدام البرنامج على الحاسوب متطلبات الدنيا.
البدايه. وهنا التفاصيل اكثر حول البرنامج، الفيرسيون والليسونس والايديسيون واللانجويج سيبورتد والريليز ديت كما تلاحظون هنا اصدقائي. وهنا البروسيسور الخاصه بالسيستم ريكوايرمنت التي تقوم بتشغيله. وهنا الدوكيمنت لدينا انستالاسيون جيد الى اخره. وهنا البرودكت ريليتد ارتكلز، ويعني بعض الارتكلز التي يمكنكم مشاهدتها. وهنا اور فري فيديو ريبير اكسبيرينس. وكان هذا كل ما جاء في هذه الصفحه. لتحميل البرنامج فكل ما عليكم فعله هو الضغط على فري داونلود على هذا الشكل. بعد ذلك سيبدا بالتحميل معكم كما تلاحظون، وبعد ذلك تقوم بفتح البرنامج. فطريقه استخدام ستيلر ريبير فور فيديو فهي سهله. طريقة استخدامه سهلة وبسيطة كما قلت لكم. في الأول تحتاج لتحميل البرنامج، ثم بعد ذلك تقوم بتسطيبه. فيقول لك هنا أنه يقوم باسترجاع أو عفوا بحل جميع المشكلات الخاصة بالفيديوهات وجميع أصنافها. والمثل الذي هذا الفيديو لا يريد أن يتم قراءته، لذلك سنقوم الآن بحله كما ستلاحظون في هذا الفيديو. هذا الفيديو أخذته من القناة الرسمية الخاصة بشركة ستيلر. إذا كما تلاحظون الآن هذه واجهة البرنامج ستيلر ريبير فور فيديو. سنقوم الآن بعمل اد فايل، سنقوم بإضافة هذه الفيديوهات كما تلاحظون، سنقوم بإضافتها جميعا هنا، وبعد ذلك سنضغط على ريبير. الآن يتم عمل ريبير كما تلاحظون هنا أصدقائي، وبعد ذلك يقول لك هنا ريبير بروسيس كومبليتد. الملفات التالفة تظهر في الأعلى في ستاجي اويتن اكشن كما تلاحظون، وبهذا يمكنك عن طريق يعني الاويتن اكشن تقوم بعمل ريبير من جديد ادفانس ريبير كما تلاحظون. عندما تضغط عليها يقول لك اقوم باعطاء ريليتد فيديو لا علاقه ب يعني هذا الفيديو، يعني بعض الفيديوهات التي تشبه هذا الفيديو كما تلاحظون، سيمبل فيديو تشبه لذلك الفيديو مثلا. بعد ذلك تقوم باضافته ثم تعمل ريبير، وبهذا يتم حل المشكله ويتم عمل ريبير بروسيس كومبليت كما تلاحظون. الان سنعمل سيف ريبيرد فايلز، ثم سنعمل براوز لكي نقوم باختيار المكان الذي نرغب بعمل فيه سوفت جارد، وبعد ذلك سنعمل دون اوكي. وبهذا قمنا بحل المشكله. الفيديو الان شغال. رابط البرنامج في وصف هذا الفيديو. تحياتي.